عارفين إن الكلمة ممكن تكون أخطر من السكينة؟ في ناس ممكن كلمة تهدهم، وفي ناس ممكن حياتهم تتغير بسبب جملة. تعالي احكيلك حكاية بسيطة بس فيها درس كبير. كان في ولد اسمه آدم. آدم كان طيب بس كان عنده مشكلة، وإن هو كان عصبي جدا. أي كلمة بتضايقه يزعق يشتم يتخانق. يعني مثلا صاحبه يتأخر عليه شوية يتخانق معاه، والدته تناديله عشان ياكل يصرخ فيها، أخوه لو مسك تليفونه يشده منه ويزقه. أبوه لاحظ إن ابنه كده بيخسر الناس اللي بتحبه، فجاب له كيس مليان مسامير وقال له كل مرة تتعصب فيها وتخرج عن شعورك روح دب مسمار في حتة الجنينة. آدم استغرب بس قال ينفذ. أول يوم دق حوالي 30 مسمار، تاني يوم كانوا 25، تالت يوم بدأ يهدى، وبعدها شوية بشوية بشوية بدأ الحمد لله ما يدقش أي مسمار. فرح جدا وراح قال لأبوه أنا كده خلاص بطلت أتعصب. أبوه ابتسم وقال له جميل، دلوقتي كل يوم يعدي من غير ما تتعصب شيل مسمار من اللي انت دقتهم. وفعلا آدم بدأ يشيل مسمار ورا التاني لحد ما الحيطة بقت من غير ولا مسمار. لكن لما بص على الحيطة كانت مليانة خرام. رجع لأبوه قال له أنا خلصت والحيطة ما بقاش فيها ولا مسمار. أبوه بصله وقال له أيوة أنت فعلا خلصت، بس شفت الخرام اللي سببتها المسامير؟ هي دي الكلمة الجارحة، حتى لو اعتذرت بعدها بتسيب علامة جوه قلوب اللي حواليك. في كلمات بنقولها واحنا مش في وعينا بس بتفضل محفورة جوه اللي بيسمعها، وبنبقى فاكرين ان احنا لما نعتذر بيبقى خلاص. في جروح بتفضل حتى بعد الاعتذار. العبرة خد بالك من لسانك، لانه ممكن يعمر او يدمر. الكلمة الحلوة صدقة، والكلمة الوحشة وجع وكسر. ما بيدوش اي كلمة اعتذار. خليك دايما سبب في لمة القلوب.